مساكم الله بالخير والرضا والنعيم. الليلة معي أبيات والتي هي بعنوان زمان الزيف، والذي قلت فيها: بدأت باسمك وأفلح من بك تبسمل، والنفس لك يا إله الكون مردودة، في كل شيء يا إله اسجد وتوكل، والنفس لك يا إله الكون محمودة. ابن سالم يقول: يا صاحب اتمهل، لا تفتح أبواب في وجهك مسدودة، لا تمد يدك زيادة بقوش تجمل، أحذر يدك تكسره ضربة بارودة. واحذر تقول يا صديقي خلنا نتوسل، واحذر تقول يا صديقي خلنا نتوسل، أصحاب هذا الزمن من زيف مولودة. واحذر تقاتل ردي، أحذر وتجاهل، ما هو ضروري كل الرد مردودة. والناس يا صاحبي في القول تتفاضل، والناس إذا وعدك وافي في وعوده. والناس يا صاحبي في القول تتفاضل، وناس إذا وعدك وافي في وعوده. وناس في صحبته مهما تتأمل لا تأمل الخير من وجوه مطرودة. وناس في أخلاقها والطيب تتكمل، وأفعالها عند خلق الله مشهودة. وناس مثل الكلاب معك تتجول، إذا معك لقمته تلقيه موجودة. وناس في أول الأسبوع تتواصل، وناس في آخر الأسبوع تغريدة. وناس يا صاحبي يمكن لك تهمل، وناس في صمتها ما هي موجودة. وناس يا صاحبي في الأصل تتفاضل، البعض يا صاحبي كالجبل طودة، والبعض تنظر لوجهه كالقمر وأجمل، لكن في داخله مثل الحجر سودة، فيها الحسد والنكد وبالكره يتوغلل، فيها الحسد والنكد وبالكره يتوغلل، وأعوذ بالله من شره وموعوده. واختامها على طه النبي المرسل: أختم قولي عليه والنفس محمودة، أختم قولي عليه والنفس محمودة. سلامتكم، الشاعر سليمان سالم عبد الوهاب.